إن رحمتك قد عظمت إلى السماوات وإلى السحاب عدلك. اللهم ارتفع على السماوات وليرتفع مجدك على سائر الأرض. هللويا. استمع يا الله صلاتي وإصغي إلى طلبتي، من أقاصي الأرض صرخت إليك عندما ضجر قلبي على الصخرة، رفعتني وأرشدتني، صرت رجائي وبرجا حصينا في وجه العدو، فأسكن في مسكنك إلى ظهري، وأستظل بستر جناحيك، لأنك أنت يا الله استمعت صلاتي، أعطيت ميراثا لخائفي اسمك، تزيد الملك أياما على أيامه وسنينا على سنيه، إلى جيل فجيل ويدوم إلى الأبد قدام الله. رحمتك وحقك يحفظنه، هكذا أرتل لإسمك إلى دهر الدهور، لآفي نزوري يوما فيوما. عطشت إليك نفسي، يشتاق إليك جسدي في أرض مقفرة وموضع غير مسلوك ومكان بلا ماء، هكذا ظهرت لك في القدس لأرى قوتك ومجدك، لأن رحمتك أفضل من الحياة، شفتاي تسبحانك، لذلك أباركك في حياتي وباسمك أرفع يدي، فتشبع نفسي كما من شحم ودسم، بشفاه الابتهاج نبارك اسمك يا رب. كنت أذكرك على فراشي وفي أوقات الأسحار، كنت أرتل لك لأنك صرت لي عونا، وبظل جناحيك أبتهج. التحقت نفسي وراءك ويمينك عضدتني، أما الذين طلبوا نفسي للهلاك فيدخلون في أسافل الأرض ويدفعون إلى يد السيف، ويكونون أنصبة للسعالم، أما الملك فيفرح بالله
ويفتخر كل من يحلف به، لأن أفواه المتكلمين بالظلم تسد. ليتراءف الله علينا ويباركنا، وليظهر وجهه علينا ويرحمنا، لتعرفوا في الأرض طريقا وفي جميع الأمم خلاصا، فلتعترفوا لك الشعوب يا الله، فلتعترفوا لك الشعوب كلها. الأمم تفرح وتبتهل لأنك تحكم في الشعوب بالاستقامة، وتهدي الأمم في الأرض. فلتعترفوا لك الشعوب يا الله، فلتعترفوا لك الشعوب جميعا. الأرض أعطت ثمرتها، فليباركنا الله إلهنا، ليباركنا الله، فلتخشاه جميعا أقطار الأرض. اللهم التفت إلى معونتي يا رب، أسرع وأعني، ليخزى وليخجل طالب نفسي، وليرتد إلى خلف، ويخجل الذين يبتغون لي الشر، وليرجع بالخزي سريعا القائلين لي نعما نعما، وليبتهجوا بك جميع الذين يلتمسون، وليكون في كل حين محب خلاصا، فليتعظم الرب. وأما أنا فمسكين وفقير، اللهم أعني، أنت معيني ومخلصي يا رب، فلا تبطئ. مساكنك محبوبة يا رب إله الكوان، تشتاق وتزوب نفسي للدخول إلى ديار الرب. قلبي وجسمي قد ابتهجا بالإله الحي، لأن العصفور وجد له بيتا، واليمام عشان لتضع فيه أفراخها. مذابحك يا رب إله القوات، ملكي وإلهي، طوبى لكل الساكنين في بيتك يا رب، يباركونك إلى الأبد. طوبى للرجل الذي نصرته من عندك يا رب، رتب مصاعد في قلبه في وادي البكاء،
في المكان الذي قرره، لأن البركات يعطيها واضع الناموس. يسيرون من قوة إلى قوة، يتجلى إله الآلهة في صهيون. أيها الرب إله القوات، استمع لصلاتي، أنصت يا إله يعقوب، وانظر أيها الإله ناصرنا، واطلع إلى وجه مسيحك، لأن يوما صالحا في ديارك خير من آلاف. اخترت لنفسي أن أطرح على باب بيت الله، أفضل من أن أسكن في مظال الخطى، لأن الرب الإله يحب الرحمة والحق، ويعطي مجدا ونعمة. الرب لا يمنع الخيرات عن السالكين بالحق. يا رب إله القوات، طوبى للإنسان المتكل عليك. رديت يا رب على أرضاك، رددت سبي يعقوب، غفرت أسام شعبك، سترت جميع خطاياهم، حللت كل رجزك، رجعت عن سخطي غضبك. ردنا يا إله خلاصنا، واصرف غضبك عنا. هل إلى الأبد تغضب علينا، أو تواصل رجزك من جيل إلى جيل؟ أنت يا الله تعود فتحيينا، وشعبك يفرح بك. أرنا يا رب رحمتك، وأعطنا خلاصك. إني أسمع ما يتكلم به الرب الإله، لأنه يتكلم بالسلام لشعبه ولقديسيه، وللذين رجعوا إليه بكل قلوبهم، لأن خلاصه قريب من جميع من يسكن فيه. لأن خلاصه قريب من جميع خائفيه، ليسكن المجد في أرضنا، الرحمة والحق تلاقيا، البر والسلام تلاسما، الحق من الأرض أشرقا، والبر من السماء تطلع، لأن الرب يعطي الخيرات، وأرضنا تعطي ثمرها. البر أمام يسلك، ويطاف طريق خطواته. هللويا.
أميل يا رب أذناك واستمعني، لأني مسكين وبائس أنا، احفظ نفسي لأني بار يا إلهي، خلص عبدك المتكين عليك، ارحمني يا رب لأني إليك أصرخ اليوم كله. فرح نفس عبدك لأني إليك يا رب رفعت نفسي، لأنك أنت يا رب صالح ووديع، ورحمتك كثيرة لكافة المستغيثين بك. أنصت يا رب إلى صلاتي، وأصغي إلى صوت تضرعي في يوم شدتي، إليك صرخت فأجبتني، فليس لك شبيه في الآلهة يا رب، ولا من يصنع كأعمالك. كل الأمم الذين خلقتهم يأتون ويسجدون أمامك يا رب، ويمجدون اسمك، لأنك أنت عظيم وصانع العجائب، أنت وحدك الإله العظيم. اهدني يا رب إلى طريقك، فأسلك في حقك، وليفرح قلبي عند خوفه من اسمك. أعترف لك أيها الرب إلهي من كل قلبي، وأمجد اسمك إلى الأبد، لأن رحمتك عظيمة علي، وقد نجيت نفسي من الجحيم السفلي. اللهم إن مخالف الناموس قد قاموا علي، ومجمع الأعزاء طالبوا نفسي، ولم يسبقوا أن يجعلوك أمامهم. وأنت أيها الرب الإله، أنت رؤوف ورحيم، أنت طويل الروح وكثير الرحمة وصادق، انظر إلي وارحمني، أعطي عزة لعبدك وخلص ابن أمتك. اصنع معي آية صالحة ليرى ذلك مبغضي فيغزو، لأنك أنت يا رب أعنتني وعزيتني. أساساته في الجبال المقدسة، يحب الرب أبواب صهيون، أفضل من جميع مساكن يعقوب. أعمال مجيدة قد كيلت عنك يا مدينة الله، اذكر رهب وبابل اللتين تعرفانني، هو ذا القبائل الغريبة وصور وشعب الحبشة، هؤلاء كانوا
تقولا أنا إنسانا وإنسانا ولدا فيها وهو العلي الذي أسسها إلى الأبد. الرب يحدث في كتب الشعوب والرؤساء أولئك الذين ولدوا فيها لأن سكن الفارحين جميعهم فيك. الساكن في عون العلي يستريح في ظل إله السماء يقول للرب أنت هو ناصري وملجئي إلهي فأتكل عليه لأنه ينجيك من فخ الصيان ومن كلمة مقلقة في وسط منكبيه يظللك وتحت جناحيه تعتصم عدله يحيط بك كالسلاح فلا تخشى من خوف الليل ولا من سهم يطير في النهار ولا من أمر يسلك في الظلمة ولا من سقطة وشيطان ظهيرا يسقط عن يسارك ألوف وعن يمينك ربوات وأما أنت فلا يقتربون إليك بل بعينيك تتأمل ومجازات الخطاة تبصر لأنك أنت يا رب رجائي جعلت العلي ملجأك فلا تصيبك الشرور ولا تدن ضربة من مسكنك لأنه يوصي ملائكته بك ليحفظوك في سائر طرقك وعلى أيديهم يحملونك لئلا تعصروا بحجر رجلك تعطى الأفعى وملك الحيات وتسحقوا الأسد والتنين لأنه علي اتكل فأنجيه أرفعه أستره لأنه عرف اسمي يدعوني فأستجيب له معه أنا في الشدة أنقذه وأمجده ومن طول الأيام أشبعه وأريه خلاصي. الرب قد ملاك ولبس الجلال لبس الرب القوة وتمنطق بها لأنه ثبت المسكون فلن تتزعزع كرسيك ثابت منذ البدء
وأنت هو منذ الأزل رفع طول الأنهار يا رب، رفع طول الأنهار صوتها، ترتفع الأنهار صوتها من صوت مياه كثيرة عجيبة، هي أهوال البحر وعجيب هو الرب في الأعالي، شهادات صادقة جدا لبيتك ينبغي التقديس يا رب طول كسروا وأبغضوني ظلما، احفظ نفسي ونجني، لا أخزى لأني عليك توكلت. الذين لا شر فيهم والمستقيمون لصقوا بي، لأني انتظرتك يا رب. يا الله انقذ إسرائيل من جميع شدائده. هللويا. الرب نوري وخلاصي ممن أخاف، الرب حصن حياتي ممن أجزع. عندما يقترب الأشرار مني ليأكلوا لحمي، مضايقي وأعدائي عصروا وسقطوا. إن يحاربني جيش فلن يخاف قلبي، وإن قام علي كتال ففي هذا أنا أطمئن. واحدة سألت من الرب وإياها ألتمس، أن أسكن في بيت الرب كل أيام حياتي، لكي أنظر نعيم الرب وأتفرس في هيكله المقدس، لأنه أخفاني في خيمته، في يوم شدتي سترني بستر مظلته، وعلى صخرة رفعني. والآن هو ذا قد رفع رأسي على أعدائي، طفت وذبحت في مظلته ذبيحة التهليل. أسبح وأرتل للرب، استمع يا رب صوتي الذي به دعوتك، ارحمني واستجب لي فإنه لك قال قلبي. طلبت وجهك ووجهك يا رب ألتمس، لا تحجب وجهك عني ولا تنبذ بغضبك عبدك. كن لي معينا لا تخزني ولا ترفضني، يا الله مخلصي، ف
فإن أبي وأمي قد تركاني، وأما الرب فقبلني. علمني يا رب طريقا واهدني في سبيل مستقيم من أجل أعدائي، لا تسلمني إلى أيدي مضايقي، لأنه قد قام علي شهود زور وكذبوا علي ظلما، وأنا أؤمن إني أعاين خيرات الرب في أرض الأحياء. انتظر الرب، تقوى وليتشدد قلبك وانتظر الرب. عطشت إليك نفسي، يشتاق إليك جسدي في أرض مقفرة وموضع غير مسلوك ومكان بلا ماء. هكذا ظهرت لك في القدس لأرى قوتك ومجدك، لأن رحمتك أفضل من الحياة. شفتاي تسبحانك، لذلك أباركك في حياتي، وباسمك أرفع يدي. فتشبع نفسي كما من شحم ودسم بشفاه الابتهاج. نبارك اسمك يا رب، كنت أذكرك على فراشي، وفي أوقات الأسحار كنت أرتل لك، لأنك صرت لي عونا وبذلي جناحيك أبتهج. التحقت نفسي وراءك ويمينك عضدتني. أما الذين طلبوا نفسي للهلاك فيدخلون إلى أسافل الأرض، ويدفعون إلى يد السيف، ويكونون أنصبة للسعالم. أما الملك فيفرح بالله، ويفتخر كل من يحلف به، لأن أفواه المتكلمين بالظلم تسد. وليظهر وجهه علينا ويرحمنا، لتعرفوا في الأرض طريقك وفي جميع الأمم خلاصا. فلتعترفوا لك الشعوب يا الله، فلتعترفوا لك الشعوب كلها، لتفرح الأمم وتبتهج،
لأنك تحكم في الشعوب بالاستقامة وتهدي الأمم في الأرض. فلتعترف لك الشعوب يا الله، فلتعترف لك الشعوب جميعا. الأرض أعطت ثمرتها، فليباركنا الله إلهنا، ليباركنا الله، فلتخشاه جميعا أقطار الأرض. هللويا. اللهم التفت إلى معونتي يا رب، أسرع وأعني، ليغزى وليخجل طالب نفسي، وليرتد إلى خلف ويخجل الذين يبتغون لي الشر، وليرجع بالخزي سريعا القائلون لي نعما نعما، وليبتهجوا ويفرحوا بك جميع الذين يلتمسونك، وليكون في كل حين محب خلاصا، فليتعظم الرب. وأما أنا فمسكين وفقير، اللهم أعني. أنت معيني ومخلصي يا رب، فلا تبطئ. سبحوا الرب أيها الفتيان، سبحوا اسم الرب، ليكون اسم الرب مباركا من الآن وإلى الأبد، من مشارق الشمس إلى مغاربها، باركوا اسم الرب. الرب عال على كل الأمم، فوق السماوات مجده، من مثل الرب إلهنا، الساكن في الأعالي، الناظر إلى المتواضعين في السماء وعلى الأرض، المقيم المسكين من الترام، الرافع البائس من المزبلة، لكي يجلسه مع رؤساء شعبه، الذي يجعل العاقرة ساكنة في بيت أم أولاد فرحة. هللويا. يا رب اسمع صلاتي، أنصت إلى طلبتي بحقك، استجب لي بعدلك، ولا تدخل في المحاكمة مع عبدك، فإنه لن يتزكى قدامك كل حي، لأن العدو
قد اضطهد نفسي وأزل في الأرض حياتي، أجلسني في الظلمات مثل الموت منذ الدهر، اضطجر في روحي اضطربت في قلبي. تذكرت الأيام الأولى ولهجت في كل أعمالك وفي صنائع يديك كنت أتأمل، بسطت إليك يدي صارت نفسي لك مثل أرض بلا ماء. استجب لي يا رب عاجلا فقد فانيات روحي، لا تحجب وجهك عني فأشابه الهابطين في الجبة، فلا أسمع في الغدوات رحمتك، فإنه عليك توكلت. عرفني يا رب الطريق التي أسلك فيها لأني إليك رفعت نفسي، انقذني من أعدائي يا رب فإني لجأت إليك. علمني أن أصنع مشيئتك لأنك أنت هو إلهي، روحك القدوس فليهدني إلى الاستقامة من أجل اسمك يا رب تحييني. بحقك تخرج من الشدة نفسي وبرحمتك تستأصل أعدائي وتهلك جميع مضايقي نفسي، لأني أنا هو عبدك أنا ألليلويا. إلى الأبد أعترف في كل حين وفي كل وقت، تسبحته في فمي بالرب تفتخر نفسي، يسمع المدعاء ويفرحون. عظم الرب معي ولنرفعنا اسمه معا. طلبت إلى الرب فاستجاب لي ومن جميع مخاوفي نجاني، تقدموا إليه واستنيروا ووجوهكم لا تغزى. هذا المسكين صرخ فاستمعه الرب ومن جميع ضيقاته خلصه، يعسكر ملاك الرب حول كل خائفيه وينجيهم. ذوقوا وانظروا ما أطيب الرب، طوبى للإنسان المتكل عليه. اتقوا الرب يا جميع قدسيه
فإن الذين يتقونه لا يعوزهم شيء. الأغنياء افتقروا وجاعوا، أما الذين يبتغون الرب فلا يعوزهم أي خير. هلما أيها البنون استمعوا لي فأعلمكم مخافة الرب. من هو الإنسان الذي يهوى الحياة ويحب أن يرى أياما صالحا؟ صن لسانك عن الشر وشفتيك عن النطق بالغش. حد عن الشر واصنع الخير، اطلب السلام واتبعها، فإن عيني الرب على الصدقين وأذنيه مصغيتان إلى البطيم. وجه الرب ضد صانع الشر ليمحو من الأرض ذكرهم. الصديقون صرخوا والرب استجاب لهم، ومن جميع شدائدهم نجاهم. قريب هو الرب من منصحكي القلب ويخلص المتواضعين بالروح. كثيرة هي أحزان الصديقين، ومن جميعها ينجيهم الرب. يحفظ الرب جميع عظامهم، وواحدة منها لا تنكسر. يموت الخطى بشرهم، ومبغض الصديق يندمون. الرب ينقذ نفوس عبيده ولا يندم جميع المتكلين عليه. يتعطف على المسكين في يوم الشر ينجيه الرب. الرب يحفظه ويحييه ويجعله في الأرض مغبوطا، ولا يسلمه لأيدي أعدائه. الرب يعينه على سرير وجعه، إنك رتبت مضجعه كله في مرضه. أنا قلت يا رب ارحمني، اشف نفسي لأني قد أخطأت إليك يا رب. أعدائي تقولوا علي شرا، متى يموت ويباد اسمه؟ الذي دخل ليراني كان يتكلم بالرياء، وقلبه يضمر له شرا، ثم كان يخرج خارجا ويتكلم علي. تهامس علي جميع أعدائي وتشاوروا علي بالسوء، وكلاما مخالفا للناموس رتبوا علي. قالوا ألا يعود الراكضا أن يقوم، حتى إنسان سلامتي
الذي وصفت به، الذي أكل خبزي رفع علي عقبه. وأنت يا رب ارحمني وأقمني فأجازيهم. بهذا علمت إنك هويتني، لأن عدوي لن يسر بي. أما أنا فمن أجل دعتي قبلتني، وأنت يا رب ارحمني وأقمني فأجازيهم. بهذا علمت إنك هويتني، لأن عدوي لن يسر بي. أما أنا فمن أجل دعتي قبلتني وثبتني أمامك إلى الآباء. احكم لي يا رب وانتقم لمظلمتي من أمة غير بارة ومن إنسان ظالم وغاش. نجني لأنك أنت هو إلهي وقوتي. لماذا أقصيتني ولماذا أسلك كئيبا من مضايقات عدوي؟ أرسل نورك وحقك فإنهما يهديانني ويصعدانني إلى جبلك المقدس وإلى مسكنك، فأدخلوا إلى مسبح الله تجاه وجه الله الذي يفرح شبابي. أعترف لك بالكسار يا الله إلهي. لماذا أنت حزينة يا نفسي؟ ولماذا تزعجيني؟ توكلي على الله فإني أعترف له. خلاص وجهي هو إلهي. كلام صالح، إني أخبر الملك بأفعالي. لساني قلم كاتب ماهر. إنك أبرع جمالا من بني البشر، وقد انسكبت النعمة على شفتيك، فلذلك باركك الله إلى الدهر. تقلت سيفك على فخذك أيها القوي. جلالك وجمالك استله وإنجاح وأمله من أجل الحق والدعة والعدل، وتهديك بالعجب يمينك. نبلاك مسنونة في قلب أعداء الملك أيها الجبار. الشعوب تحتك يسقطون، كرسيك يا الله إلى دهر الدهور. قضيب الاستقامة.